السلام عليكم، شلونكم اصدقائي؟ وياكم علي من قناة كيدي وان اس. بهذا الفيديو اشرح لكم هذا التطبيق لزيادة متابعين انستغرام. طبعا اللي زيدهم كلهم حقيقيين عرب، وانت من اختيارك، تريد عرب، تريد اوروبيين، تريد اجانب، اللي يعجبك. okay، يعتمد على فكرة النشر، okay، يعني ما يعتمد على فكرة انه انت تجمع coins وبهاي ال coins تشتري بيها متابعين، لا، تشتري انت نشر. فطريقة تجميعها كلش حلوة وسهلة جدا، يشبه برنامج النيترو بلاس، اذا تعرفونه، المشهور اللي عدد تحميلاته 1 مليون. لكن هذا التطبيق يعني ممكن تزيد حسابك بدون password. هذاك التطبيق كان يستخدم password حساب. okay، فتابعوا الشرح. طبعا التطبيق هذا عمله فد شي خرافي، يعني انا استخدمته استخدام شخصي يوم كامل وشفت شلون طريقة شغله. فتجي تفتح التطبيق، تضغط على sign up. okay، تابع وياي بالشرح على مود تعرف كل شيء، على مود ما تفوتك اي نقطة، ماشي؟ من تضغط على sign up تطلع لك صفحة تسجيل دخول مثل هذا الشكل. طبعا هاي الصفحة انت ما تحتاجها، تجي تضغط على sign up. okay، تجي هنا انت تسوي حساب وهمي افضل لك. تجي هنا خانة الايميل، تضيف بها اي شيء. هسه انا ضفت اي شيء هيجي at اي شيء dot اي شيء، انت اللي يعجبك. okay، تريد تخلي معلومات حقيقية انت براحتك. هنا تخلي اسم اي شيء. تجي هنا على هذا السهم تدوس عليه، راح يعطيك user مثل هذا الشكل. هنا password، تكتب اي password انت يعجبك. مثلا كتبت هذا ال password، راح اجي اضغط على next. تختار أول اختيار 18، تضغط على next، راح تنتظر. جيد جدا. هسه هنا تجي تتابع لك فد 5 من ذولا على مود الحساب مالتك ما ينقفل. okay، تابع هذا، خلي يولي. okay، تضغط هنا على login ال next. okay، قل له okay. ننتظر شوية نسوي connect على الحساب. جيد جدا. هنا راح يطلع لك هذا هنا كود. طبعا هذا الكود راح اخليه لكم اسفل الفيديو، وايضا احط لكم بالتليجرام مع البرنامج، يعني تحميل برنامج مباشرة يجيك على التليجرام، لان هو موجود على المتجر الامريكي وكذا. okay، واللي يحصل الرابط مالته على رابط خارجي اللي يقدر يرفعه خليه يحطه بالتعليقات عمود اسوي له تثبيت، بس هو موجود على قناتي على التليجرام، معلومات قناتي اسفل الفيديو. المهم تجي هنا هذا الكود راح تجي تسوي له لصق هذا الكود. okay، هذا الكود انت بس راح تلصقه، راح تجيك جواهر من عندي مجانا، ماشي؟ تيجي تضغط على هذا الاختيار. okay، فهنا شوفوا راح ينطيك 250 جوهرة، وهنا يعطيك 500 هاي الجواهر. تيجي تضغط على okay. شوفوا هاي جت الجائزة. طبعا اذا انت ما تخليهن راح يجيك الحساب فارغ. okay، فهسه حاليا فتح عندك الحساب. اذا انت اول مرة تجي تنزل التطبيق راح يقول لك next next او skip، يعني هيك مجرد شغلات تعليمية، انت ما تحتاج شغلات تعليمية، اضغط بس next او ابقى اضغط عليها. راح تجي تضغط على هذا الاختيار اللي بالنص. okay، تجي هنا هيك توخرها، هذني الجوة تلقاهن طافيات. طبعا انا جيت استخدم التطبيق وجيت هسه اشرح لكم، فراح تلقاهن طافيات هذني، تجي تشغلهن وحدة وحدة. هاي أول وحدة مثلا شغلتها، تجي هنا skip 5 مرات. okay، تضغط على comment وعلى هذا الجرس وتضغط على هاي الجوهرة. okay شباب، مثل ما جاي تشوفون هسه حاليا هو جاي يجمع نقاط، فهذا ياته موجود بالإشعارات بالأعلى. طبعا طريقة تجميعه تلقائيا، يعني أنت البرنامج بس مجرد الشغلة وتنساه، يعني هو ينحظر يصير بيه مشكلة، هاي تلقائيا راح ينتظر يعني دقائق ويرجع يحاول مرة ثانية يجمع لك نقاط. okay، يعني انت مرة واحدة تشغل البرنامج وانتهت. راح تيجي مثلا تضغط home، راح يظل هو عندك مشتغل هنا بالاعلى، بس مجرد تشغله وتعوفه هو واحدة يجمع، يعني لا تظل تبقى فاتح البرنامج، يعني ما تحتاج تفتح البرنامج. المهم شباب، هسه مثلا انتم جمعتوا نقاط، بهذا الشكل. شلون راح تجي انت تزيد متابعين حسابك؟ okay، تجي تضغط على هذا الاختيار. okay، تنتظر. جيد، شوف هسه انا جاي اشرح لكم وجاي يزيد، يعني طريقة تجميع حلوة، كلش حلوة. تجي تضغط على هذا الاختيار، هذا هيك النقاط الصغار. هسه انا حاليا ضايف حسابي، راح اجي اضيف حسابي مرة ثانية واشوفكم شلون ضفت حسابي. اضغط على new بهذا الشكل، يطلع لك هنا search. خلي هنا اكتب user حساب، مثلا كتبت زنس، اضغط على صح او بحث، راح يطلع لك هنا صورة حسابك وعدد متابعينك. قل له صح، هذا الصح اللي بالاسفل. okay، راح يجيك تضغط مرة ثانية على هاي النقاط الصغار، راح يجيك هنا اسم حسابك. هسه راح تجي تحول عليه مثل هذا الشكل، راح يجي هنا اسم حسابك @zns. okay، هسه هنا فكرة البرنامج مثل ما قلت لكم نشر، وايضا نشر واختيار عدد، اختيار نوع المتابعين. فهذول حاليا كلهم هم اللي منشورين، اللي جاي الحساب جاي يعني يتفاعل وياهم. فراح تيجي هنا تختار فترة النشر، هنا دقيقة واحدة ب79، وتقدر هنا 10 دقائق ب599. فأنا عدد ما عندي نقاط هواي، راح أجي أشرح على الدقيقة. okay، خليته على الدقيقة، أضغط على edit. okay، هنا هو يحدد لك انت بيا منطقة، ويحدد لك نوع المتابعين اللي راح يرسلهم لك. هسه راح يرسل لك عرب، اذا تريد تغير على غير دولة تضغط عليها وتحول على الدولة اللي تعجبك. ماشي، راح تجي مثلا هنا عدد الوقت، قل له هنا edit. okay، تنتظر، طبعا راح تجي تحدث، راح تلقى حسابك. جيد جدا، شوفوا هذا حسابي هسه حاليا النشر دقيقة واحدة. هسه اذا اجي ادخل على حسابي مال انستغرام اشوف والله بدأت تجي متابعين لو لا. جيد، شوفوا هذا قبل 13 second، قبل 13 ثانية بدأوا يجون متابعين، شوي شوي يجون متابعين، يعني لان هو نشر، بس اذا تنشر قبل 10 دقائق افضل لك. طبعا المتابعين يجوك كلهم حقيقيين، يعني ما يجيك حساب فارغ وهمي وكذا. ماشي، شوفوا هذا طبعا عربي اللي انا اختاريته عرب ردت، بس هذا عربي عاطل ما ادري شلون. يعني انا حتى زيدت مثل ما قلت لكم، زيدت بيه كلش هواي حسابي وغير متطايرين ابد. وان شاء الله بالايام القادمة نقدر ننزل لكم فد فيديوهات تكون اقوى على هذا التطبيق وافكار جديدة. وان شاء الله هم اكو تطبيق قديم انا شارح عليه، راح اجي اشرح لكم عليه مرة ثانية بطريقة كلش حلوة وطريقة بسيطة، وتقدر هم تزيد متابعين بأعداد قوية. لهنا انتهي الفيديو. اذا انت غير مشترك بالقناة اشترك وفعل جرس الاشعارات على مود ما يفوتك اي فيديو. تحياتي لكم، كان وياكم علي، bye.